بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نقولكم مرحبا بكم في قناتي مطبخ جوهرة الغرب. لأول مرة تشوف قناتي، لأول مرة تحضر قناتي، نقولك مرحبا بك، شرفتيني ونورتيني. اللي مش مشتركة عندي نقولك اشتركي عندي وفعلي داك الجرس باش يوصلك كل جديد. وليه معايا اللي تخلي لي تعليق، نقولك شكرا على الدعم تاعكم، شكرا على التعليقات تاعكم المحفزة المفرحة اللي تدخل لي السرور والفرحة لقلبي. ربي يفرحكم ويعطيكم ما متمنين حبات قلبي. اليوم جيتكم البنات بوصفة الشرشم التقليدية مع السكرية 100% البنات. وصفة الشرشم نتاع جدودنا البنات، نتاع بكري بكري، هذه الطريقة التقليدية القديمة حبيبات قلبي، ولا طريقة أمهاتنا ربي يحفظهم ربي يخليهم لينا، اللي ماتوا ربي يرحمهم وليهم مرضى ربي يشافيهم وربي يعافيهم. شوفوا هذه الطريقة نتاع الشرشم، طريقة تقليدية البنات، نعطيك على كاع الاسرار باش يجيك طايب زبدة البنات، هذاك القمح ولا هذاك الحمص ولا هذاك الفول. شوفوا البنات طيبتها لكم وجبتها لكم في القصعه نتاع الطين البنات، نتاع بكري، كلشي تقليدي وكلشي نتاع بكري. جا روعه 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 حبات قلبي. ان شاء الله هذا العام يدخل علينا بالصحة والستر ان شاء الله يا ربي، وبالمسرات يا رب العالمين. شوفوا حبيبات قلبي كيفاش جا معايا، جا روعه. هذه الطريقة القديمة ولا التقليدية نتاع زمان، هذا طريقه الشرشم نتاع زمان. نبداو الوصفة على بركة الله حبيبات قلبي. نبداو بالقمح. عندنا القمح، شوفوا القمح هنايا ولا هذو البقوليات غادي ديروا على حساب ما بغيتو نتوما، على حساب افراد العائلة نتاعكم. حبيتو كمية كبيرة غادي تكثروا الكمية، حبيتو كمية قليله غادي تقلوا المقادير. شوفوا هنايا غادي نجيب القمح نتاعي، نجيب بصيار ونروح ننقي هذاك القمح نتاعي. هذا القمح غادي يجي فيه حد الجلاخ، حد هذه الحبة السوداء، تجي فيه الحجرة، غادي كاع نقوه نصيرو هذاك الرقيق يهود. بصح كيما الحجرة تكون كبيرة ولا حبه نتاع زرع ولا غادي تقعد من فوقها، هذو غادي نتبعوهم ونقلعوهم عادي. نقيو القمح نتاعنا كيما نقيو الفول نتاعنا تانيك، حتى الفول خاطرش يجي هكا فيه حاجات هكا اعواد ولا تروحي تقلعيها. نقي القمح نتاعك غاية الغاية كيما راكم تشوفوا، لازم تتبعيه. هذه الطريقة غادي تخدميها ليلة قبل ما طيبي هذا الشرشم نتاعك، ماشي غادي ديريها منا طيبيه منا، لا لا، غادي تنقية ديريه في الماء ينتفخ ليلة كاملة. الغدوه ان شاء الله يا ربي عاد تروحي طيبيه. كيما شفتوا راني نقلع في الحجر هكا جاية شوية كبيرة ما تهودش البصيار، ونقلع تانيك الاعواد هكا اللي تكون شوية كبيرة ما بغاش تهود مع بصيار، ولا حبيت هكا تاع زرع ولا كاع نروح نقلعها. هذيك الحجرة هنايا نقلع فيها. ما تكتروش البنات، غادي كي حبيتو كمية قليله ما تكتروش، خاطر غادي ينتفخ وغادي يزيد يطلق روحه. شوفوا واش قلعت منه، هذاك كان راه يبان نقي وقلعت منه هذه الكمية. شوفوا نقاو غاية الغاية. ووجدوا الماء دافي باش تغسلوه، بما انه نعرفوا راه البرد نغسلو بالماء دافي باش خاطش تجي فيه البنات حط الاتربه حط الغبرة هذيك دائما لازم نقلعوها. نغسلو غاية الغاية، نغسلوه خطرتين ثلاثة على حساب مصفى الماء نتاعنا، نغسلو غاية الغاية. ونغسلو الفول نتاعنا، الكمية نتاع الفول اللي نديروها والكميه نتاع الحمص، هادو كاع نغسلوهم وبعد نديروهم، ومن بعد كنا نديروهم في الماء التالي. نغسلوهم مرتين حتى 3 مرات على حساب مصفى معاكم الماء. كما قلت لكم هذا الطياب نتاع الشرشم التقليدي، داركم راهم يديروا فيه هكا بزاف هكا شي صوالح، بصح انا حبيت نجيب لكم الطريقة نتاع زمان والطريقة التقليدية. غسلوه وعاودوا كما قلت لكم. شفتوا البنات راني نغسل فيه ونعاود، كي يشوفوا المصفى معايا ثم كنا نحبس. وعلى جيه البنات راني دايرة تانيك الماء. ثاني كي يحمى هذاك غادي نشمخ فيه، ما غادي نشمخه بالماء بارد، غادي نشمخه بالماء يكون حامي، مش يسخن وانما رايح للحمان. نروح نصفيوه ثاني كنعاود نغسله كما قلت لكم حتى يتنقى معاكم. هنا صافي صاي راه تنقى معايا، الماء بقى يخرج صافي. حتى الفول حتى هو غسلته ثاني وعاودت، وثاني كوا روح ضفته، ونفس الطريقة مع الحمص. هكا حبيبات قلبي، وهي الكمية نتاع الحمص. شوفوا البنات كاين، شوفوا اذا ما كنتش عارفين بلي الفول نتاعكم الحمص تاعكم طياب، ديروا كل واحد وحده، وكل واحد تشمخوه وحده، كل واحد طيبوه وحده. وانما انا صراحة هنا كل راني عرفتهم بلي طيابين، خاطش طيبت بهم من قبل، على بها درت كلشي في رحبه. ولا درت له المحامي، نقدر ندخل في يدي عادي. شوفوا هاد الحبيبين تاع الفول اللي طلعهم الماء هذوك راهم خاوين، ونخليهم ينتفخوا ليلة كاملة. عادة نرجع معكم الغدوه ان شاء الله ونطيبوه. كما قلت لكم هنا اللي كنت خايفة الباقولي نتاعها ما طيبش، كل واحد طيبة بوحده ومن بعد خلطهم. انا طيبت بهم من قبل وخرجوا طيابين، نفختهم الكل مع بعض وطيبتهم في الكيكوطه. الكيكوطه غادي طيب كل شيء غاية. ولا حبيتي ولا خفتي ولا ما كانش عندك الكيكوطه، طيبي الحمص والفول مع بعض، وطيبي هذاك القمح ثانيك وحده. ها هو بعد ما بات ليلة كاملة كلشي نتفخ معايا، الحمص الفول والقمح. شوفوا كاع ضاعف معايا الحجم نتاعهم، وكما قال لك ذاك ونتفخوا يعاونوني في الطياب. نروح نصفيهم، وتاني كان يدير الماء سخون باش نطيب فيه هذه الشرشم نتاعي. شوفوا هذا الماء راه يخرج اصفر كيما هكا، خاطش هذاك الفول اللون نتاعه جاي كيما هكا، ولا يطلق لي في هذيك الحموريه. هاي الا جبت الكيكوطه نتاعي ونفرغ فيه هذوك الباقوليات ولا المواد الجافه. هذه مكاش عام ما طيبهناش الميمه، ربي يحفظها وربي يخليها لينا وربي يخليها حل علينا هذاك الباب. دائما دير لنا هذا الشرشم. ربي يخلي لكم اميماتكم نتوما ثاني. ها هو الماء سخون، فرغت عليه الماء سخون ونغلق عليه ونخليه يطيب. كيكوطه قلت لكم البنات تعاونكم في الطياب، ما عندكمش كيكوطه طيبوا الحمص والفول بوحده والقمح بوحده باش تتاكدي. انايا كلشي قلت لكم خرج عندي طياب، سيتهم خرجوا لي كلشي طيابين، نفختهم مع بعض وطيبتهم مع بعض. هنا ما نديروش الملح حبيبات قلبي، الملح ما نديروش في هذه المرحلة. نطيبه حبيبات قلبي حتى يبقى يوجد، حتى يقرب يوجد ب5 دقائق. غندير له الملح ونعاود نخليه 5 دقائق يطيب مور هذاك الملح. كنا نديروا له الملح من قبل راح يعصى وما يطيبش معانا، ديروا له للملح مع الاخر. كيبقى 5 دقائق 2 دقائق 3 دقائق غطي داك الملح وتخليه يغلي حتى يتشرب هذاك الملح. وها ولا الشرشم نتاعي بعد ما طاب معايا، نط بكري وطيبته ودرت المونتاج ليه وصورته وطلقته ليكم باش اي وحده تحب تطيب الشرشم الطيبة بهذه الطريقة التقليدية، ولا حبت الطريقة التقليدية الطيبة طريقه جدودنا جداتنا امهاتنا. نديرها في الكسكاس نخليه غير يقطر. خليه غير يقطر معايا ونجي نفرغه معكم وتشوفوا الشرشم تاعنا كيطاب حبيبات قلبي. انا ضفت له غير الملح، اللي تحب الطفلة تضيف لها الملح وكمية تاع الكمون. كيقعد يغلي هذيك 5 دقائق الاخيرة. وشوفوا الحمص تاعي طاب زبدة، والفول تانيك طاب زبدة، وحتى الشرشم ولا حتى القمح تانيك هو طاب ما شاء الله ما شاء الله، جا روعه روعه. واللي زاد طبعته هذاك الشرشم اللي درته في القصعه تاع الطين، والله جا روعه. كلشي تقليدي، طياب تاع الشرشم تقليدي، وحتى هاد القصعه تاع الطين مصنوعة باليد ثانيك هي تقليدية. هذه القصعه والله جاتني cadeau من عند وحده، ربي يحفظها ربي يخليها ربي يطولها في عمرها. هذه دارتها بيدها، ملستها بيدها وجابتها لي، ربي يحفظها. نحب نحط فيها البركوكس، ما نكذبش عليكم نبغي نحط فيها البركوكس، نبغي من طيب البركوكس نحطها فيها. ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الجنة، مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة وفي احسن الاحوال يا رب العالمين. وشكرا شكرا على المتابعة نتاعكم، شكرا على التعليقات نتاعكم المحفزه المفرحه اللي تدخل لي السرور والفرحه قلبي. ربي يفرحكم ويعطيكم ما راكم متمنين حبيبات قلبي.